أول عيد الاستقلال بابا ما كان استشهد في أواخر توقيف القتال، استشهد في 62. كانوا يقرعوا له باه يهبط في 62 ما جاش. أول عيد أنا قرعت، هي حكاتها لي أنا ما نعقللهاش، أنا خاطر زيد في 58 في 64 كانت عندي 4 سنين ما نعقللهاش. قالت لي أول عيد كي بداو الجنود يهبطوا من الجبل، بابا كان في الجبل في جيش التحرير، قارعوا له ما. قالت لي طرحت عليا سؤال، أنت قلت لي شكون اللي يشري لي باه كسوة باه نعيد. ذاك الوقت ما كانوش يعطوهم المنحة، كانت الدعوة هاملة. أنا كتبت قصيدة نقول واحد القصة صرات بكري يا حسراه في 62 تاريخ مقيد. هذه القصة نعيدها بإذن الله تزرع في قلب سامع الرحمة والود. هذه القصة حديثها محل ننساه، قصة ولد وحيد باباه استشهد يوم العيد، بقى يقرع لباباه مستنيه يجيب له حوايج جدد. طالع عليه الوقت عيط يا أماه وعدتيني يا ميمتي وراه الوعد، هاو العيد وصل بابا ما شفناه، شكون يشري لي لباس يا أما باه نعيد. هنايا يا صاحبي بدات المأساة، وميمتو شاورت عقلها كيفاش ترد، اسكت اسكت يا ابني غدوة تلقاه نتمناك تجاورو في جنان الخلد. أنا ثان قرأت يا كبدي الرؤياه بصح باباك فارق فرق الأبد، غدوة يسكن قصر في الحورية تحداه واليوم راهو طير في الجنان يفيد. هذا كلام الولد ما يعرف معناه، يعرف غير الأكل والباس ويوجد ذيك الولية أثر عليها ببكاء حتى هي دموعها بدات تعود. من بعد رفعت يدها ودعت الله يا ربي يا رحيم صبر هذا الولد ورزقني من قوتك بها نرعاه ما نرضاش تسيل دمعة محمد. السوء اللي يصيب ولدينا نلقاه ولدي ما يقدرش لمحانو يصمد، ورزقني بالصبر يا عظيم الجاه ربي ولدي عزيز ما هو متشرد. الصبي واش يصبر وتفكر باباه، نجيب حكاية نصبروا بها يرقد، ولا قصة سانديد صنعشناه، ولا قصة الذيابة والأسد، على قصة أميرنا وقصة منفاه. ذاك الصبي دار ركبتها مسند، والعينين تغمضوا والعيد نساه، والعينين تغمضوا والعيد نساه، يشوف لباس جديد في الرؤية يسعد. غطاته بوشاح جداته دفاه، وراحت مع حوالها تسأل وترد، يكبر ولدي إن شاء الله ونعيش معاه، يكبر لي ولدي ويصبح لي سيد، والتاريخ أبطاله يقراه، والواقع يلقاه بالحرف مجرد. محمد ملاح والشاهد باباه، والقصة ذي قصته عنها نشد، يستعمل الشعر ضد اللي عاداه، طعنت رمحه الذوق السم البارد. قصة واحدة قادرة تغلق الأفواه والمروى القاسي تجردوا من لباس الحق. والسلام عليكم ورحمة الله.